اللي بيحب المكرونة وعايز يعمل أكلة سريعة تخلص في 10 دقايق أو ربع ساعة بالكتير يجرب الطبق ده. السلام عليكم، أهلا بيكم في لولوس كيتشن. ما تنسوش تشتركوا في القناة ويلا اوريكم ازاي نعملها. أول حاجة هنحط مية على النار وفيها ملح ونسيبها تغلي، وهنجيب ووك ونحط فيها شوية زيت عشان نحضر الصوص بتاع المكرونة. لما الزيت يسخن هننزل فيه بتلات أربع فصوص توم متقطعين ونسيبهم ياخدوا لون يصفروا كده. المية غليت هننزل فيها المكرونة ونسيبها تتسلق 5 دقايق تقريبا. نرجع تاني للصوص. الثوم اصفر هنحط عليه فلفل حامي متقطع شرايح صغيرة، ومعلقة صغيرة من الزعتر، وبتنجان متقطع مكعبات صغيرة. وهنحمر البتنجان مع الزعتر في الزيت لغاية ما ياخد لون. بدأ ياخد لون من كل الجوانب. هنحط عليه كرات كفتة صغيرة. هسيب لكم اللينك بتاع طريقتها في صندوق الوصف، عملناها قبل كده مع المكرونة الاسباجيتي، وعشان هي صغيرة مش هتاخد دقيقتين 3 وتكون خدت لون واتحمرت واستوت. تقلبتين قلبوها كده على كل الوشوش عشان تاخد لون حلو. خدت لون والبتنجان خد لون، بقوا حلوين جدا. هنحط عليهم بقى عصير طماطم او معلقه صلصه متدوبه في ميه اللي متوفر عندكم، عشان ما تعذبوش نفسكم، اللي موجود اعملوا بيه. رشه ملح ورشه فلفل اسود وتقليبه، وهنسيبها تغلي وكده يبقى الصوص خلص. بس تغلي حاجه بسيطه كده. هنبتدي نطلع المكرونه، طبعا استوت خلاص. هنطلعها من بمقصوصه، نصفيها على طول من الحله على الطاسه اللي فيها الصوص. ما تشطفوهاش ولا حاجه، بس اهم حاجه تسلقوا في كميه ميه كافيه وتقليبه سريعه علشان كله يمتزج مع بعضه. وخلاص كده الغدا جاهز. اغرفوا، زوقوه بشويه بقدونس لو تحبوا، والغدا جاهز. طعمه حلو جدا. جربوه وقولوا لي رايكم في الكومنتس، وشكرا على المشاهده. ما تنسوش تشتركوا في القناه.